السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. أحب أرحب بكل مشاهدين من كل مكان بتشوفوني. لو أول مرة تشوفوني، معاكم رانيا من قناة بيتش ومطبخي سر سعادتي. رجعت لكم بقى النهارده في يوم جديد وفيديو جديد. يا رب يكون عند حسن ظن الجميع. بس قبل ما نبتدي الفيديو بفكركم، لو لسه ما اشتركتوش في القناه انزلوا اعملوا اشتراك وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وتابعوا الفيديو للاخر. لو الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا لي لايك وكومنت حلو كده يفرحني ويسعدني. وشير لاصحابكم عشان نكبر عيلتنا الجميله دي بيكم يا احلى اخوات في الدنيا. النهارده بقى عاملين ايه في الجو البرد ده؟ عندنا هنا في اسكندريه الجو برد برد وتلج. احنا في طوبه بان علينا ولا ايه؟ وفي نواد بقى عندنا هنا والجو برد جدا ومش قادره انزل من البيت. ففي الجو البرد ده بقى بحب اعمل حاجات حلوه في البيت. النهارده بقى هنعمل لكم صنفين حلوين. تعالوا بينا على المطبخ ونشوف الصنفين الحلوين هنعملهم ايه اللي هيدفونا في برد الشتاء الجامد ده. يلا يلا تعالوا معايا على المطبخ. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير يا رب. وحشتوني جدا جدا. النهارده بقى رجعت لكم في يوم جديد وفيديو جديد. يا رب اكون عند حسن ظن الجميع. ويا رب فيديو النهارده يعجبكم. هنعمل ايه بقى؟ فيديو النهارده ده اول صنف حلو. في الجو البرد ده كنت هنا جبت غلة بليله ونقعتها من بالليل وقمت الصبح سلقتها. انا بعمل البليله كده يعني. وبعد ما سلقتها بس سبتها تغلي على النار كده غلوه، وحطيت لها كوبايه لبن وبحليها بالسكر زي ما انتم شايفين. انا بصراحه كنت ناويه اعمل رز بلبن، وكنت جايبه كل حاجه يعني ومحضره، وبعدين لقيت قدامي الغله. قلت لا، ده انا نفسي اعمل العاشوره كده باللبن والبليله في البرد والجو اللي احنا فيه ده. محتاج حاجه تدفينا كده وحاجه حلوه. قلت برضو حلو، انا بحب العاشوره قوي بالغله البليله. فانا من بالليل بقى كده في الميه، قمت الصبح سلقتها. وهنا كانت اتسلقت بقى خلاص، ما رضيتش يعني اضيع وقتكم بقى وكده. فبعد ما سلقتها حطيت لها كوبايه لبن، وهنا جبت بقى نص كوبايه لبن مع معلقه اسمها ايه ده، كريم جانتيه باودر خام. بس انا الكاميرا هنا ما كانتش بتصور الكريم جانتيه. فانا هنا دوبت معلقه كريم جانتيه خام مع نص كوبايه اللبن. انا بعمل على فكره الرز بلبن بنفس الطريقه، بس بسلقه الاول يعني بميه. بس انا برضو بحب احط عليه كريم جانتيه برضو وكده. نفس الطريقه دي بالظبط اللي انا بعملها، بعمل بيها رز بلبن. وهنا جبت نص كوبايه ميه، حطيت عليها معلقتين نشا او لبن، يعني ميه او لبن. بعد ما حطيت السكر وحطيت الكريم جانتيه مع اللبن. وهنا حطيت كمان موارد، بحب احط موارد مع العاشوره قوي، مع النشا والميه. بيطلع طعمها جميل قوي. السكر بقى على حسب ذوقك يعني. كل واحد بيحب بقى مسكر، مش بتحبيه مسكر قوي كده. على حسب ذوق كل واحد السكر. وهنا بقى بدأت احط النشا. يعني انا هنا بعد ما سلقت العاشوره غلة البليله، حطيت عليها كوبايه لبن كبيره كده، وحطيت لها نص كوبايه لبن بالكريم جانتيه باودر. وبعد كده نص كوبايه ميه مع معلقتين النشا مع المورد. وقلبتهم كلهم مع بعض كده، والسكر طبعا ما ننساش السكر على حسب بقى رغبه كل واحد. بصراحه كانت جميله قوي، خصوصا في البرد بقى الجامد ده. وبعد ما بتخلص خالص بحس انها بقى تقلت معايا وخلاص هطفي، وطفيت كمان. بروح حاطه لها معلقتين قشطه كده بلدي من اللي انا واخداه من وش اللبن. تكوني انت بقى جايبه لبن كده بلدي حلو وشايله القشطه بتاعته. اللبن دلوقتي البلدي بيتباع ب 23 وب 25، بس بيبقى فايدته فيه وخيره فيه يعني. بحبه اكتر من اللبن المعلب. وخصوصا لما تيجي تعملي عاشوره او رز بلبن، ما تعمليش بالمراعي ولا جهينه. يعني اللي هم المعلبين دول بلاش. الافضل انك تجيبي من عند بقال كده نجيف، وتطلعي كده من وش اللبن قشطه كده حلوه محترمه. بيطلع حلو بصراحه قوي. هنا في ناس بقى عندنا بيبيعوه ب 23، في ناس بيبيعوه ب 22. مش كل الاماكن زي بعضها يعني. هنا بقى خلاص كانت خلصت بعد ما حطيت لها معلقتين القشطه دول في الاخر. وما بحبهاش تبقى تقيله قوي، لانها لما قعدت في التلاجة كمان وبردت بقت جميله، بقت مظبوطه. يعني انا حاطه لها هنا معلقتين نشا بس مش اكتر. في ناس بيحبوها يتقلوا يعني بيزودوا النشا. بس انا بحبها كده يعني، عشان كل ما بتقعد وبتبرد بتتقل اكتر. بصراحه كانت جميله قوي. هي بتدفي، اللي عايزه سخنه بقى بياكل سخن في الوقت ده، واللي عايزه برده بقى تبرد شويه كده بتتاكل بارده. ولو عندنا كمان معلقه ايس كريم كده فانيليا على الوش بتبقى فظيعه، بتبقى جميله قوي.
انا بحبها دايما يعني على طول بصراحه، بحب اعمل العاشوره كده. يعني انا بالصدفه لقيتها عندي في التلاجة، فانا على طول مش بتتمنع من عندي من البيت. طلعوا بقى بصراحه 6 اطباق وطبقين كبار كده كمان، مجين كده. قلت هرش عليهم بقى في البولات كده جوز هند وزبيب. كان عندي بولات تانية بس لقيتهم يعني ناقصين 2، قلت مش مشكله بقى اعمل في دول وخلاص، مش عارفه راحوا فين. فقلت اعمل في البولات بقى دي حلوه برضو. هنا بقى في ناس بتحب بقى جوز الهند والزبيب، وفي ناس ما بتحبش، فكل واحد بقى على حسب الرغبة يعني. لو حد مش حابب ما يحطش. انا هنا بحب احط بقى على الوش كده جوز هند وزبيب، وسوداني كمان، سوداني مجروش كده. العلب دي حلوه، بتاخد يا دوبك نص كيلو، يعني انا بجيب نص كيلو جوز هند، نص كيلو زبيب، نص كيلو سوداني مجروش من فتح الله. بيجوا على قد العلب بالظبط، يعني كل علبه بتاخد نص كيلو. هنا بقى حطيت سوداني كمان. لو عندك مكسرات كمان تبقى جميله، بس ما فيش مكسرات بقى في الظروف اللي احنا فيها في الوقت ده الصعب ده. السوداني بيغني عن كل شيء. في ناس ما بتحبهاش بقى بحشوات خالص، عادي يعني. لو وصلتش معايا لحد دلوقتي لسه ما حطيتيش اللايك، انا بفكرك اوعي تنسي تحطي لي لايك وكومنت حلو كده يفرحني ويسعدني ويشجعني ان انا اقوم اكمل تصوير. نيجي بقى هنا، انا كان عندي لفه جلاش نص كيلو، هعمل منها. تعالوا نشوف هنعمل منها ايه ان شاء الله. وهنا بقى جبت معلقتين زبده او سمنه، انا ما عنديش سمنه، عندي زبده اهو. احط عليهم معلقتين كده زيت نباتي، اي نوع زيت نباتي كل جيف يعني. نزود شويه بس كده. هسيحهم على النار بقى وارجع لكم تاني واوريكم هعمل ايه بلفه الجلاش دي. هنجيب بقى هنا طبق فاضي كده، وعندي جوز هند اهو. احط هنا شويه، مش كتير يعني، انا مش عايزه جوز هند كتير. وعندي هنا ده زبيب برضو شويه كده. رشه صغيره يعني مش كتير. حضرت هنا طبق في جوز هند وزبيب، حطه هنا على جنب. هجيب بقى هنا صينيتين كده، وهجيب الفرشه. هدي هنا ايه رشه ورشه هنا بعد ما سيحت الزبده والزيت. هدهن كده الصواني زي ما انتم شايفين، هنا وهنا. هجيب بقى الجلاش، واحط جلاش كده. خلينا ايه صينيه صينيه الاول، ماشي. نخلص من واحده ندخل على التانيه. ورشه بقى ايه زبده كده وزيت. حط هنا جنبنا الزبده وزيت عشان اخد منه. هنا انا سيحت الزبده والزيت، وانا حطيت اول ورقه جلاش. هرش بقى من كل ورقه والتانيه كده زبده، زبده او سمنه عادي. مش كان مكسر عادي حطي عادي براحتك كده. كده اي ورق جلاش عندك حطيه، حتى لو كان مكسر مش هيفرق يا جماعه. كده نجيب تاني الورقه اهي، بس انا بقسمها بالنص عشان هي كبيره اهي كده. ورش كده برضو زبده وزيت. حوالي بقى 4 5 طبقات كده زي ما تحبي يعني، حوالي 4 طبقات او 5 طبقات. وتحطي بقى كده الجلاش كده زي ما انت شايفه. انا هنا هحط كمان طبقه تاني، هما هنا حوالي 4 ورقات، انا هحط 5 عشان يعمل لي طبقات يعني. وترشي بقى كده ايه الزبده والزيت كده. جيبي الورقه التانيه كده وحطها كده كده. ونرش برضو زبده وزيت
عشان يعمل لي طبقات ويورق، عشان ورق الجلاش يبقى مورق. هجيب بقى فين جوز الهند والزبيب اهو. هجيب معلقه اهي، معلقه صغيره يعني كده مش كتير، وارش بقى هنا ايه جوز هند وزبيب. بلاش سكر، السكر هنحطه بس مش دلوقتي، بعد ما يستوي. هنا هنحط ايه جوز هند وزبيب، رشه كده ايه صغيره كده. خلاص خلصنا الطبقه دي، هنروح مغطيينها بقى كده الجلاش على قد ايه الصينيه كده. كده احنا غطينا الجوانب بس لسه في النص، لسه هنحط تاني طبقات تاني. بس هنرش هنا ايه رشه برضو، رشه زبده وزيت كده على الحروف عشان يبقى ايه الجلاش مورق. هنجيب بقى هنا ايه ورق الجلاش، ادي ورقه اهي عشان نغطي بيها، وبرضو هنرش ايه زبده وزيت. هتطلع معانا احلى فطيره جلاش. هنحط برضو ورقه تانية كده عشان يبقى كل الجوانب ما فيش جزء فيه وجزء ما فيهوش. وهوريكم هنعمل ايه في الحاجات اللي بره دي كده. طبقتين، نحط بقى ايه التالتة، ودي التالتة، ادي التالتة اهي. هنحط كمان ورقة تبقى 4 كده. مش هندهن بقى دلوقتي، هنعمل ايه، هنروح جايين بصوا بقى، بصوا الحتة دي، نروح جايين ماسكين كده الطبقة اللي احنا عملناها وندخل دي ايه من تحت كده كده كده. التانية برضو نفس الحكاية كده، وندخلها ايه من تحت عشان نداري بقى ايه كل الحروف دي، هندخلها بقى على تحت كده. سهله جدا واكله حلوه. بصوا بقى كده كده اهي، بقت فطيره ولا مش فطيره بالجلاش، ولا عجن من غير ولا عجن ولا اي حاجه كده. بصوا دخلناها اهي كل الجوانب تحت اهي، اصبحت فطيره ولا مش فطيره اهي. هنعمل التانية زيها برضو. بصوا بقى كده، ونرش عليها بقى زبده وسمنه كده، سمنه او زبده، ده زبده وزيت. لو سمنه بس عادي يعني الموجود عندك اعمليه. هعمل بقى التانية كده زيها واوريكم، وبعدين ندخلها الفرن كده. 2 3 4. ونحاول نخلي الطبقات اللي تحت قد اللي فوق. هنا بقى ايه هنيجي هرش برضو ايه كده جوز الهند والزبيب كده، نرشه برضو هنا في النص مش كتير يعني عشان لسه هنحط برضو سكر وحاجات كده على الوش كده. وجايين ايه مغطشين بقى كده كده.
رش برضو رشه كده عشان تورق معانا. هنا ايه عاملين كمان طبقه كده، جايين عاملين طبقه كده طبقه كده، شايفين؟ وطبقه كده كده برضو ماسكين كل ده كده، نزلينه بقى تحت، هنكونها كده لتحت كده. كده ممكن تحشيها كاستر كمان يعني عادي كده. نجون بقى كده ايه كل ده ايه اللي جوه كده اهو كده. هنعمل اسرع فشيلة جلاش. هنروح برضو ايه مغرقينها كده بزبدة او سمنة اللي عندك. دي برضو نفس الحكاية كده. كده عشان تستوي بقى يبقى كلها ايه مستوية كويس قوي، لازم تكون مغرقة كده بالزبدة. برضو نفس الحكاية كده. وهندخلها بقى الفرن دلوقتي على درجة حرارة 200 بعد ما خلصنا ايه الصينيتين كده. بصوا كده بقى هيطلع ايه احلى صينيتين جلاش. كده انا خلصتهم، ايه رايكم؟ احلى فطيرتين جلاش في اسرع وقت. هندخلهم الفرن بقى واوريكم بعد ما تطلع من الفرن. بصوا بقى كده ايه رايكم في الجلاش؟ يطلع من الفرن واوريكم بقى بعد ما يطلع هنعمل فيه ايه على درجه حراره 200. شفتوا بقى هنا الصينيه بعد ما طلعت من الفرن بقت عامله ازاي؟ بقى فشير من الجلاش، عملنا فشير من الجلاش. تعالوا بقى هو سخن كده نروحوا جايبين لبن سخن سخن قوي. شفتوا بقى هنحط كده ايه لبن وهو سخن كده، نروح رشين عليه لبن، وهنا برضو رش لبن. بصوا الجمال كده. دي بتاعت ماما، هي ماما مش عايزه سكر، فانا هحط لها بقى هنا ايه جوز هند وزبيب رشه كده على الوش. وهنا برضو هحط انا رشه كده برضو ليا. ورشه زبيب صغيره كده. بس ماما هنا هي كده بتاعتها خلاص خلصت، هي مش عايزه عليها سكر، انا ما فتحتش هرش عليها سكر. بصوا بقى ده سكر بودر
هجيب معلقه سكر كده عشان انا ما حطيتش فيها سكر خالص طبعا. فايه لما تطلع بقى نروح رشين على سكر كده. وممكن تحطي بقى تحشيها من جوه كاستر كمان بقى براحتك. فاحنا كفايه سكر كده، مش هنزود عشان ما يبقاش سكر كتير. كفايه، ماما مش عايزه سكر. اهو نقطع بقى بقطعه البيتزا كده، احلى فشيخ بلاش. ونقطع بقى كده بقطعه البيتزا كده، هتطلع معانا طريه وجميله كده. ولو عايزين لبن تاني بقى نرش لبن تاني كده عشان تبقى طريه يعني. وهنا برضو ايه شويه رشه لبن كده. وبكده بقى نكون خلصنا فطير الجلاش. يا رب يكون عجبكم. ودلوقتي اكون وصلت معاكم لنهايه الفيديو. ولو وصلتوا معايا لنهايه الفيديو عجبكم ولسه ما اشتركتوش، انزلوا اعملوا اشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وما تنسوش تعملوا لي لايك وكومنت حلو كده يفرحني ويسعدني. دلوقتي اقول لكم باي باي، مع السلامه، وانتظروني في فيديو جديد.